السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير، كيف حالكم؟ عساكم بخير إن شاء الله. بإذن الله اليوم أنا جاية معكم بسوي رز أحمر، اللي هو الرز الحساوي بالدجاج. قبل أنا سويته بالكبسة. آه، يعني هو كبسة بس إنه سبق سويته كذا مرة باللحم. اليوم أنا بسويه بالدجاج لأني قبل قلت لكم إن شاء الله تعالى بسويه معكم بالدجاج. فاليوم إن شاء الله تعالى أنا جاي بسويه بالدجاج. فأنا هنا عندي بصل، يعني أحمسه مع الزيت وشوي بعد سمن لين يتحمر، وبعدين أضيف عليه ثوم. طبعا هذا الفيديو يعني قديم، عندي ما زال فيديوهات قديمة شوي. أنا كنت أسجله بس إني ما سويت له مونتاج وما نزلته. بإذن الله بنزله شوي شوي بإذن الله تعالى. طبعا والله ما قدرت يعني إني أنزله في وقته، يعني كنت مشغول وكنت يعني مضغوطة في شغل البيت، وعندي العاملة زي ما قلت لكم بالفيديو اللي راح إنه بتروح، سافرت الحين طبعا، يعني سافرت من وقت. فأنا أقول لكم الفيديوهات هذه أغلبها قديم. عندي طبعا ضفت هنا طماطم مقطع صغار، وليمون وهيل وفلفل أسود وقرفة. ليمون أسود وقرفة وهيل وورق غار تقريبا من هذا بس. ونحرك يعني نقلبهم مع بعض. بعدين أنا بضيف عليهم بهارات. البهارات اللي أنا ضفت بهارات دجاج وبهارات كبسة، وبعد ملح. تمام. فأنا أقول لكم بهذيك الفترة كنت والله شغالة بالمرة يعني على البيت، لأنه أنا سكنت البيت وفي أشياء كثير ما خلصت. تفاجأت فيها إنه ما خلصت أو ما صارت بالشكل اللي أنا حابة إنها تكون فيه. فقاعدين نعدل ونشيل ونحط ونعيد ونزيد في الأشياء. فيعني إن شاء الله تعالى نخلص الأمور على خير بإذن الله. يعني هو لسه ما خلص 100%. في أشياء طبعا عندي مؤجلة، بس إنه يعني الأشياء اللي بسويها إن شاء الله، يعني اللي أساسا أنا بسويها إن شاء الله قربت إنه تخلص يعني. والمؤجل مؤجل يعني ما في كلام. طبعا هنا أنا أحرك البهارات مع الطماطم والبصل كذا وإلين يعني تبين ريحتهم. بعدين أضيف لهم الدجاج أنا أكون مقطعته. يعني الدجاجة الواحدة مثلا أصير مقطعته الربع منه أقطعه 2. ربع الدجاجة أقطعه 2. أنا تقريبا حاطة هنا 3/4 أو أقل من 3/4 الدجاجة. بس وأقلب وأحط الدجاج دائما على ظهره، على الجزء الخارجي منه. تمام. وبعدين أخليه كذا ياخذ صدمة من الحرارة، وخليه وبعدين يعني بعد شوي أبدأ أقلب فيه، أقلبه على الجهة الثانية، يكون أخذ لون. يعني أحيانا برضو يكون اللون أحمر. أحيانا أكون أبدأ أساسا يعني أحمر الدجاج قبل حتى أزين البصل. بعدين أكشن البصل كذا بالزيت حق الدجاج زي ما قلت لكم كذا. بعدين نقلبه على الجهة الثانية. فزي ما أقول لكم قبل شوي، أقول لكم يعني إن شاء الله تعالى يعني حنا شغالين. طبعا هذا الفيديو طبعا قديم أنا أقول لكم، وكنت أسوي الأشياء على عجلة، يعني مو يعني ما كون أنا رايقة، بس إني أسوي عشانه أو غدانة على السريع اللي مشينا يعني سريع. طبعا هنا أنا أضيف موية حارة لازم، ما دام أنا سويت الدجاج أو اللحم على النار، يعني قعدت أعطيه حمسة على النار. ما أحط عليه موية بارد أبدا، لازم أحط عليه موية حارة، عشان الموية الباردة ممكن تطلع له زنخ، يعني تطلع ريحة مو بحلوة بالأكل يعني من الدجاج.
فلا أحط عليه موية حارة، بما إنه لو كان من البداية عادي يعني ما في مشكلة، موية باردة. لو كان من البداية أنا ما حطيت له ما سويت له هذه الصدمة. نضيف الموية اللي تكفيه وبعدين نغطيه ونخليه لين يغلي ولين يفور. لما يغلي لما يغلي خلاص يعني نرجع نحط عليه الفلفل الحار، ونحط عليه طبعا هذا بعد ما يستوي الدجاج، نحط عليه الفلفل الحار ونحط عليه الرز الأحمر. الرز الأحمر هذا هو رز حساوي، رز حساوي يعني الصراحة لذيذ. طبعا أهل الحسا يسوونه بطريقة مختلفة شوي عن اللي أنا أسويها به. أنا شفت طباخة من الحسا يعني تسويه طريقة يعني غير كذا شوي، يعني تسويه لين مرة يكون الرز. بس صراحة أنا اللي عندي ما يتقبلونه بهالشكل، يعني هو هذا أفضل شيء عندهم. ف نسويه بهذه الطريقة. لما يفور ويطلع الرز، يعني تطلع حبة الرز، راح نقصر النار ونحطه على يعني نار صغيرة، على العين الثانية صغيرة، لأني أنا حطيتها بالوسط بس عشان التصوير يبين. راح نحطه على العين الثانية وتكون النار قصيرة مرة لين يستوي، نخليه لين يستوي. طبعا هو أنا الحين أنا كذا يعني خليته على النار الثانية اللي وراه هناك، ونخليه على زي ما قلت لكم نار هادية بالمرة. طبعا الرز يعني ممكن تقدمين معه أشياء يعني ثانية، بس أنا بالنسبة لي اكتفيت بإني أحط معه زبادي، سلطة زبادي مع الخيار، بالثوم، شوي ملح، و بقدونس. طبعا البقدونس هذا يفيد إنه يكون يعني شوي يخفف الريحة، على يعني ريحة الثوم. هذا هو هو يبين إنه لين أو منعجن، بس إنه هو فعلا لا نثري وكان لذيذ مرة. وهذا هو. الحين أقول لكم خلص الفيديو، مع السلامة، استودعكم الله، في أمان الله.